لو حد سأل آخر سنتين إيه السبب في اللي بيحصل في الدهب؟ مفيش إلا إجابة واحدة وهو أبو حنان. العلاقة بين الراجل البرتقاني والذهب الأصفر مش مجرد علاقة اقتصادية، ده قصة أكشن بدأت من 2017 ومكملة معانا لحد دلوقتي. الراجل ده من أول ما استلم الرئاسة في أول مرة في 2017 أونصة الذهب ساعتها كانت بتتحرك ما بين 1150 ل 1350، وفي الأربع سنين بتوعه الأولانيين الذهب زاد بنسبة محترمة، وفي اليوم اللي ساب فيه البيت الأبيض الذهب وصل 1839، وده كان في 2021. ومعلومة كده بسيطة، زمان الذهب ما كانش بيتحرك بنسب كبيرة جدا، كان ممكن في السنة كلها يزيد له $50. انه في سنة واحدة يضرب الارقام دي، ده كان بالنسبة لنا ساعتها رقم كبير جدا. السر فين بقى؟ خناقته الأساسية مع الصين اللي خلى كل المستثمرين يجروا يستخبوا في الذهب كملاذ آمن، غير ان في 2020 كان في كورونا وترامب في الوقت ده ضخ دولارات كتيرة جدا في السوق كمساعدات، وده اكيد قلل قيمة الدولار لانه زود التضخم، واكيد الذهب معاه هيزيد. نيجي بقى لترامب في ولايته التانية لما نجح في نوفمبر 2024 الذهب ساعتها نزل بنسبة 6.6%، وده بسبب ان التوقعات ان ترامب كان هينعش الاقتصاد وهيخلي الدولار في حتة تانية. هو فعلا خلاه في حتة تانية، وأول ما استلم رسمي في يناير 2025 الراجل بدأ السنة بالرسوم الجمركية الجديدة، وبعدها الذهب بدأ يعمل أرقام قياسية وكسر ال $3100 للأونصة الواحدة. والعبث كمل معانا لأن أبو حنان ما سكتش، اتخانق مع كل الكوكب تقريبا، حتى اوروبا ما سلمتش منه، قال لهم هخرج من نيتو وفرض عليهم جمارك، والعركه اللي ما بين اوكرانيا وروسيا قال هيوقفها وموقفهاش، وراح خطف رئيس دوله تانية وقام عركه عندنا في ايران ما شاء الله، قال هو رجل السلام وهو ما سكتش. ده غير طبعا خناقته الكبيره مع جيرين باول محافظ البنك الفيدرالي عشان عايز الفايده تنزل، وجيرين باول والفيدرالي شايفين ان ده ما ينفعش، وكل ده بسبب مديونيات امريكا اللي وصلت 37 تريليون دولار. فطبعا بعد كل العركه اللي انا بقولها لكم دي صحاب رؤوس الاموال بقوا خايفين، لان دايما بنقول راس المال جبان، فكله بدا يخاف ويسيب الدولار ويجري على الذهب، والذهب زاد ووصل لاعلى رقم في تاريخه $5500 للأونصة الواحده، وده رقم ما شفناهوش قبل كده ولا كنا نسمع عنه في طبق اليوم حتى. ودلوقتي اخر المستجدات ابو حنان بيقول ان العركه اللي دايره ما بين روسيا واوكرانيا هتخلص، ولو ده حصل يبقى العقوبات اللي على روسيا ممكن تترفع، وبالتالي الذهب اكيد هينزل. وهو طالع عمال يقول ان العركه اللي بينه وبين ايران خلصت وان احنا هنعمل اتفاقيه سلام، وده اكيد لو حصل هينزل سعر الذهب. بس السؤال هنا، مين بقى بيصدق ابو حنان في اللي بيقوله؟ وهل ده فعلا هيحصل ولا لا؟ خلينا نشوف. بس ارقام الاقتصاد الامريكي مش مبشره خالص. وبس كده، اكتبوا لنا في الكومنتس تفتكروا الذهب السنه دي هيقفل على كام؟ كان معاكم دكتور ياسر الطويل، وده الجواهرجي. سلام.